مساء الخير، مساء النور، مساء السعادة ومساء الطيبة ومساء راحة البال. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي داير معز عليكم؟ اموركم بخير؟ نتوما بخير؟ الحمد لله. امضرع وجربتوا الورقة ديال البخار ولا لا؟ كي جاتكم؟ خليو لي في التعاليق. وشنو تاني اليوم ان شاء الله غندير لكم بها السيجار وغتشوفوها كي غتجي. انا راه درتها ودرتها في الثلاجة ويلا غنخدم بها، غنجبدها وغادي نخدم بها ان شاء الله. غندير لكم ليها واحد السيجارات كيجيو زويونين وخفاف، وخليكم معايا حتى الاخر. اول شيء بسم الله توكلنا على الله. اجي نقول لكم المقادير. عندي الشعرية الصينية يعني ال vermicelle، شوفوا ما تكثروش منها بزاف. وعندي جوج حبات ديال البصله، وعندي قزبر ومعدنوس، وعندي شوية الهريسه، وعندي واحد المعلقة صغيرة ديال هذا مطيشه الحك، وعندي الثومه، وعندي نص حامضه مصيره، نص حامضه مصيره، الثومه واحد 5 الفصوص، عندي معلقه ديال مطيشه الحك، وعندي شوية الهريسه وقزبر ومعدنوس وجوج بصيلات قلنا وال vermicelle، وعندي الزيت نباتي اللي بغى يستخدم الزبدة استخدمها، وعندي شوية ديال الكروفيت، وعندي هنايا الشامبينيو هذا يعني fraîche ماشي داك المعلب، منقيهم صايباه، وعندي الرويس ديال المعلقة ديال الكمون، شوية البزار، وعندي هاد البهارات ايطالية فيها الزعيتره وفيها الزعتر وفيها شوية الفلفل الابيض، يعني كتجي مخلطه بحال هكا. اللي ما عندوش يدير الزعتر. وعندي هاد الصوص ديال المحار، اللي عنده الصوجه يدير، اللي عنده هاد الصوص يدير، اي صوص نتوما كترتاحوا ليه ديروه، كيبقى لكم نتوما الاختيار. شوفوا دابا اول شيء غنبدا الملح، انا ما غنديرش، عندي الحامض وعندي هاد الصوص مالحين حتى الاخر عندوقهم. غندير البصيله هي الاولى تشحر ليا، بسم الله. وغادي ندير واحد شوية ديال الزيت، اللي بقات ليا البصيله غنوريكم نكمل معاكم. شوفوا كديروا الثومه ثاني وكنحركو، وغادي نزيد هاد الفطر حتى هو، غير هادشي غيتشحر. شوية ونكمل معاكم ثاني الاشياء الثانية. شوفوا دابا غادي ندير الحامض، وغادي ندير هاد الهريسه، بغيتي يدير الهريسه ما يديرش. غادي ندير المطيشه ديال الحك معلقه، غادي ندير قزبر معدنوس، نخلي واحد شوية حتى الاخر. نتوما باش لكم ما ديروش الملح، attention من الملح، ما ديروش الملح هنا. ديرنا معايا 5 fraîche. هنا غندير الرويز ديال معلقه الكمون، البزار، وهاد البهارات ايطالية فيها الزعتر والزعيتره وشوية الفلفل الابيض، باش لكم على الريحة اللي طالعه. ودابا كنحط قوش التوابل، انا ما كنبغيش هذا الشيء فيه قوة التوابل باش الانسان يقدر ياكل. شوية واحد 5 دقائق نزيد هاد شوية القزبر ومعدنوس حتى هو. شوفوا غنزيد شوية ملحاش بزاف. نتوما راه عينكم ميزانكم، انا ديما كنقول لكم نتوما كطيبوا نتوما كتذوقوا نتوما. غادي ندير دابا. الشعريه. الشعرية شوفوا كديروها في الماء، عارفين كيفاش ديروها في الماء وما شوية سخون تطلق، صافي تقطعوها بالمقيس. صافي كنبدا بحال هكا لازم. غادي نزيد هاد شوية ديال الاعشاب الايطالية باش كتعطيني. نتسنى نزيد ثاني شوية. راه هدى اليوم ما تزيدي تتملحي تخرجي عليها. ما كاع ما عندي مع التوابل بزاف. عرفتوا علاش؟ حيت مع هاد الشعرية قلت كتشرب شوية الملح. قلت لكم على الرويحه كيفاش طالعه، على الرويحه كيفاش طالعه. صافي شوية نحطو عليها هنايا وكنجيبوها هنا باش تبرد. نحطوها شي حاجة خليوها حتى تبرد مزيان عاد نخدمو بها. اجي عندي هنا شوف، بغيتو تزيدوا شوية ثاني ديال الزعتره وهذه زيدوا، خليها تتبرد. وها الورقة اللي خدمت لكم في الفيديو هي جبدتها، شوفوا كي دايرة اللي كتجبدوها كتبقى هي. علاش كنقول لكم الزيت؟ شوفوا هي ما كتقطع ما حتى شي حاجة، هانتوما كتبقى هي ديما. نتوما كتغطيو الحاجة قد ما تغطات قد ما كتمشكش. صافي ملي غتبرد هذه غادي نصور لكم. خصها الحشوه تبرد باش ما تقطعش ليا الورقة. صافي تخلطوا شوية الطحين فورص، يعني الطحين رقم 1، شوفوا مع الماء باش كنلصقوا. صافي وكنبداو كنهزو. نتوما كتقادو صافي كنردو هاد الجنب هكا، نردو هاد الجنب الثاني هكا. صافي نتوما كتلويو تصيرو وتلويو هكا. كنجيو لهنا لهاد الطريف باش كتسد لينا، وكنديرو شوية غير غطيح ليا الشيته. هانتوما ساهلين ماهلين. صافي وكنسد وكنحط ثاني وكنعاودو نفس العملية. كندير لا زيت لا والو، حيت اصلا انا دهنه هاد الزيت. ديروا لا زيت لا حتى شي حاجة، ورقة اصلا مدهونه بالزيت. تبارك الله راه عامرة، مقوياش فيها انا ال vermicelle. تسحروا بيهم مع الفطور، لكم الاختيار. نتوما كتصيروا ساهل، راه ما كاينش ما كيعرفش يديرهم. نتوما كتقالم زويناتها وتجي مقرمشه. ما انا غندخل الفران ويبدا ليا في الكوليسترول ولا هدى، مبقيتش ناكل الزيت داكشي ديال القلي وهذا مبقايش كذبوا ليكم. صافي مبقيتش مازال بحال هكا شي حاجة في الفران ناكلها. نقليو داك الشيء لا définitivement définitivement الدريات définitivement. ما عليك، قولي يا كديديبه. بعيدة عليا اللاطه، جلسوا تما تنسالي ليكم ونقادكم. هاي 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 هادي تقطعت ليا ملي كنت نحل فيهم، ولكن معليش اختي، معليش اختي، غادي نصلحك تخميش حاجة ما تضيع عندنا. البنات شوف اخر وحده بقات ليا، جاتني ما شاء الله تبارك الرحمن، كي الحشوه كي العجين. شوفوا انا كنبغيت نقول لكم غير على العجينة ديالها. شوف ما كتقطع ما حتى شي حاجة ولو كديروها في الثلاجة. هانتوما شوفوا راه يدي كتبان، ديما كنقول لكم التصوير راه ما كياخذش حقه. حتى الزيت ما غنديرش لا، حيت انا دهناه في الاول. بقات ليا هاد الحشوه هي اللي بقات ليا. انا ما كنحملش نخدم باركه، عرفتي جيت كي الزحافه البنات. تزيروش بزاف باش ما تطرطقش ليكم، يعني عينكم ميزانكم نتوما كترخفوها، ترخفوش بزاف وما تزيروش. نتوما ما شاء الله راه خرجت 2 4 6 8 10 12 14 16 17، وانا راه مخدمه الفران من الفوق ومن التحت باش يسخن ليا. ما غندهنهم ما غندير لهم لا تحميره وزيت لا حتى شي حاجة، وغادي تشوفوا كيفاش غيخرجوا تبارك الله ما شاء الله. وراه ساهلين، اللي بغات ديرهم بريوات، اللي بغات ديرهم بسيطلات، ليكم الاختيار نتوما. انا غنتعشاو بهم اليوم، لكم الاختيار. ها نتوما كي كتجي الصوينيه ديالنا اللي غنساليو غنصور لكم. هذه هي الطريقة النهائية ديالهم. شوفوا كيجيو، شوفوا هانتوما راه كيجيو مقروشين. جربوا الطريقة وردوا عليا بصحتكم.